الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أطهر خلق الله أجمعين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. طبتم وطاب لقاؤكم وتبوأتم من جنة الله منزلا. إذا رأى الشخص أن هناك تمساح يهجم عليه في المنام، علام أن هناك عدو شديد البأس في حياته يسبب له ضرر كثير جدا في الحياة، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأى الشخص أنه يتصارع مع تمساح في المنام، علامة أنه سوف يتصارع مع لص أو سارق في الحياة، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأى الشخص أن التمساح يقتله أو يأكله في المنام، علامة أن له صديق مؤذي يخطط له أن يؤذيه أذية شديدة في الحياة، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأى الشخص التمساح في بيته في المنام، علامة أن هناك صديق لا يؤتمن أو جار خائن، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأى الشخص أنه كان جالس في بيته ودخل عليه التمساح، علامة أن هناك صديق غدار وخائن يدخل عليه هذا البيت، فعليه الحذر، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأى الشخص التمساح صغير في البيت، علامة أنه يربي أبنائه تربية سيئة في الحياة، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأى الشخص أن التمساح يهجم على بيته في المنام، علامة أن هناك رجل ظالم يبطش به ويريد أن يؤذي أهل بيته، والله عز وجل أعلى وأعلم. أما إذا خرج التمساح من البيت في المنام، علامة على خروج مشاكل من هذا البيت كثيرة، والله عز وجل أعلى وأعلم. أما إذا رأى الشخص أن التمساح يخرج من بيته وأكل طعام من هذا البيت، علامة أن هناك إنسان سارق يسرق بيته ولا يستطيع أن يرد المسروقات بعد ذلك، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. إذا رأت المرأة المتزوجة أن تمساح يدخل عليها غرفة النوم في المنام، علامة على مشاكل وأزمات بينها وبين زوجها بسبب إنسان خبيث يتدخل بينهم ليفسد علاقتهم في الحياة، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأت المرأة العزباء التمساح في المنام، علامة أن هناك شخصا خبيث يريد أن يوقع بها، فعليها الحذر، والله أعلى وأعلم. إذا رأت المرأة المطلقة التمساح في المنام، علامة على من يريد أن يؤذيها أذية شديدة، فعليها الحذر، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأى الرجل أن التمساح عضه في عمله أو أراد أن يأكله، علامة أن هناك إنسان يريد أن يخرجه من هذا العمل أو يطرده، فعليه الحذر، والله عز وجل أعلى وأعلم. روى الإمام البخاري أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من قال سبحان الله وبحمده في اليوم 100 مرة حطت خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر. الحديث صحيح عند الإمام البخاري. وروى الإمام النسائي أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أفسد امرأة على زوجها فليس منا.